السلام عليكم أعزائي التلاميذ، لقاؤنا يتجدد في هذا الفيديو لتتمة التصحيح اللي بديناه ومعاكم في الكونكور ديال الميدسين 2019 ديال الرباط. حطيت فيديو على لي زونت، حطيت فيديو على التصحيح ديال النيوكليير يعني ديال التناقص الاشعاعي، وحطيت فيديو ديال الالكتريسيتي ديال الكهرباء. دابا بدينا الميكانيك اللي كان عليه 8 النقاط بوحدو. اتونسيون، خذوا بالكم مزيان. الميكانيك خصكم تفهموا هي لي برينسيپ، ما تحفظوش العلاقات، تفهموا البرينسيپ باش ادابطيهم مع اي تمرين. نبداو على بركه الله. قالك في الميكانيك عندي واحد طائره كتمشي بواحد الحركه مستقيميه منتظمه بواحد السرعه ثابته في زيرو اللي كتساوي المنظم ديالها كيساوي 360 كيلومتر بار اور في الساعه. وعطاونا بان وقالنا عند اللحظه ديال اصل التواريخ عند النقطه او كتطلق هاد الطائره واحد الكره وكتسقط واحد السقوط راسي وكتهبط عند في البحر هنا في لا مير، كتهبط في البوان ا في واحد اللحظه معينه. وعطاونا الجي الثابته كتساوي 10 ديال متر بار سكوند او كاري، وعطاونا الارتفاع بين السطح ديال البحر والنقطه اللي تلقات منها، او يعني لا لين دو فول، يعني الخط اللي كتطير فيه الطائره واللي غادي تطلق منه الكره في بوان او هي 80 متر. دونك هنايا السؤال الاول، تسقط اللعبه، يعني نورمالمون هذه راه لعبه ماشي كره، سماو لعبه. تسقط اللعبه على سطح البحر اللي غير واحد الملاحظه. هاد التمارين، هاد الكونكور ديال الفيزيك غادي تلقاوه في الديسكريبسيون، غادي نحط لكم واحد اللين باش تدخلوا له صافي. تسقط اللعبه على سطح البحر عند اللحظه واش تي من اين اللحظه كتسقط عند البحر. هنا في السقوط هذا خصنا نعرفوه هو سقوط، يعني شنو درس غادي نستعملو في الميكانيك اللي قريت في الباك. هو الدرس ديال السقوط الحر واحد الجسم، لان عندي الاحتكاكات ديال الهواء مهمله، غادي يكون خاضع للوزن فقط، يعني كيكون سقوط حر، يعني خاضع، يعني ديك اللعبه غادي تهبط غادي تكون خاضعه لبي الوزن ديالها فقط. دونك هنا خصني نعرف، انا ما عطينيش غير معلم واحد بار اكزومبل، عطيني او ايغريغل، لا عطيني او ايغريغل بحال هادو، عطيني او اكس ولكن في هاد التمرين هذا راه غادي نخدم او ايغريغل لان عندي هاد لا دوني اش سولون او ايغريغل، يعني غادي نخدم هاد اش هادي. دونك خصني نبدا بالعلاقه ديالي. هذا هو البرانسيب هو عندك القانون الثاني ديال نيوتن كتبدا به ومن بعد كتبقى كتسقط العلاقه ديالك ديال نيوتن. عندك شنو؟ عندك لاس ام في جي، عندك بي لانك تساوي ام في ا جي، ياك؟ هذه هي ام في جي كتساوي ام في ا لاكسيليراسيون. هاد ام غتمشي مع ام كتبقى لك جي كتساوي لي ا صافي. دابا الكره هذه راه كطيح من البوين او كطيح بحال هكا، ياك؟ دائما في نفس منحى الحركه. دونك غادي تكون هكا، غادي تكون في نفس المنحى ديال الحركه، يعني غتكون في نفس المنحى ديال الجي صافي. دونك هنا كتساوي جي ماشي موان جي، دونك كتساوي جي. ولكن خصني هاد راه عندي هنايا معلم فيه او اكس او يغريغل، يعني خصني نسقط هاد العلاقه ديال نيوتن على او اكس او يغريغل. اتونسيون، وما ننساش بان في زيرو راه عندي سولون او اكس، ها هي في زيرو يعني السرعه البدئيه ديال الكره صافي. نبداو نسقطوا دائما، هذا هو البرانسيب. عندكم كتحطوها بحال هيدا فيكتور. شنو هو لي كومبوزون ديال هذا الفيكتور؟ المركبات ديال هذا الفيكتور هي اكس، يعني الاسقاط ديال سولون على المحور اكس او اكس، والاسقاط ديال على المحور او يغريل كتساوي الاسقاط ديال على او اكس، قلنا هو الجي لان مع الجي مزيان. دونك اكس كتساوي جي، و ايغريغل كتساوي زيرو، عفوا اكس كتساوي زيرو لان في نفس المنحى ديال جي، دونك بحال هكا، و اكس عموديه عليهم، دونك هادي اكس زيرو، و ايغريغل في نفس المنحى جي كامله هابطه بحال هكا في نفس المنحى، دونك كتساوي لي جي. دونك كنعرف بان غادي ندوز لفي، كنعرف بان كتساوي الديريفي ديال في بارابور او طون. دونك هنا شنو غنستنتج؟ في
في شنو كتساوي لي عاوتاني المركبات ديالها في اكس وفي ايكغيك. راه اش كتساوي في اكس كانت زيرو، يعني التكامل ديال زيرو هي كونستانت هي في زيرو اكس، يعني الاسقاط ديال المتجهه في زيرو على اكس، على المحور او اكس اللي هي كامله في زيرو، لان ما كاينش واحد الزاويه. حتى كانت واحد الزاويه غادي تعمل يعطيك هنا هاد الفا وغادي تعمل له هي هاد في زيرو كوس الفا، هنا راه عاطيها الكامله على او اكس دونك عا تاخدها كامله كتساوي لك في زيرو. هنايا كتساوي في ايكغيك الداله الاصليه كونستانت هي جي تي بلس في ايكغيك زيرو. هاد في ايكغيك زيرو شحال كتساوي زيرو، يعني غنضربو عليها لان في ايكغيك الاسقاط في زيرو ايكغيك في ايكغيك لزيرو ما كايناش، لان في زيرو الاسقاط ديالها على او ايكغيك راه زيرو لان متعامدين. صافي دابا غادي ندوزو لاكس. كتجي كتحط هنايا عاوتاني شنو عندك او جي، يعني الفيكتور او جي كيساوي لك هو دي في كتساوي لك دي او جي على دي تي. غادي نحط بحال هيدا اجي عاوتاني او جي شحال كتساوي المركبات ديالها عندك اكس وعندك ايكغيك بطبيعه الحال. اكس هو الداله الاصليه ديال ايكغيك دونك في زيرو هي في زيرو اكس تي دونك هي في زيرو تي بلس اكس زيرو. اكس زيرو راه انطلقت لي من زيرو من اصل المعلم دونك هي زيرو بلس اكس زيرو. اكس زيرو هي زيرو غنحيدوها. ايكغيك اللي كتساوي لي هي واحد على جوج جي تي بلس بلس ايكغيك زيرو لي بلس لا عفوا فوالا جي ان دومي جي تي بلس جي تي كاري او كاري بلس ايكغيك زيرو اللي هي زيرو. صافي كاين اللي غادي يجي غادي يحطها حافظ العلاقه غادي يحطها ديريكتومون، ولكن الاحسن تفهموا لي برانسيپ وتحطوا داكشي ديالكم. دونك هذه هي اكس وهذه ايكغيك وهذه غادي نخرجوا بها التمرين كامل. هذه هي اهم حاجه. شنو قال لك هنا في السؤال؟ الا رجعنا للسؤال واش ما عندنا فيه غادي قال لك اعطيني شحال تسقط اللعبه على سطح البحر عند اللحظه. فوقاش كتسقط على سطح البحر؟ انا عندي ايكغيك، عندي الكوردوني يعني الاحداثيات ديال ايكغيك ملي كتهبط اللعبه على سطح الارض هي كتساوي 80 متر. دونك غادي نجي نعوض هنا ايكغيك ب 80. عندي 80 كتساوي في هاد العلاقه كتساوي 1 على 2 جي تي كاري. دونك جي هي 10 دونك 80 كتساوي لي 5 تي كاري. دونك هنا كنجي تي كاري كتساوي لي 80 على 5. صافي 80 على 5 غادي تحسبها تجيك هي 16. دونك تي كتساوي لي هي الجذر 16 كتساوي لي هي 4 سكوند. دونك هاد 4 سكوند هي اللي صحيحه. صافي دونك هي كيسيون 17 قال لك تسقط اللعبة على سطح البحر في نقطة تبعد عن بمسافة دي، حيث يعني قال لك هاد تسقط اللعبة على سطح البحر في نقطة تبعد عن دي بحيث فوالا. دابا شنو هاد الطائرة كتسقط لي كتضرب اللعبة كطيح بحال هكا بحال هاد الحركة باغ اكزومبل. صافي والمسافة بين او وفين طاحت على سطح البحر هي 80 متر. قال لك شنو هي هاد المسافه في هاد السؤال 17؟ عطيني المسافه هاد الدي هادي بين والمسافه بين فين سقطات هنا في هاد البوين هذا فين طاحت اللعبه وفين البوين صافي اللي هو الكوريسبوندون ديال او الا سقطنا على سطح البحر. مزيان كيفاش غادي تعرف شنو المعلومات انا عندي باش كطيح هاد الكره هنايا؟ عندي بان هاد الكره كطيح عند مرور واحد المده الزمنيه ديال 4 سكوند اللي خرجتها. كنجي انا شنو هاد المسافه هاد دي راه هي اكس، هي اكس ديال هاد البوين دا غنسميوه او بريم باغ اكزومبل هي اكس او بريم. دونك هنايا نطلع نجي نحسب اكس او بريم بكل بساطه نجي اكس او بريم غادي نحط هنا اكس او بريم كتساوي لي دي كتساوي لي غادي نمشي لديك المعادله هذه اللي قلت لكم كتخرجوا منها كامله كتساوي لي في زيرو مضروبه في تي. شحال تي هي 4 سكوند. دونك في زيرو شحال هي 360 كيلومتر غنضربها في 10 كيلومتر على الساعه ياك مضروبه في الزمن اللي هي 4 ديال السكوند. دونك هاد تي كتساوي لي 360 غادي نحول كيلومتر المتر يعني في 10 أس 3 وغادي نقسم على بالساعه نحولها للثانيه 3600 ثانيه مضروبه في 4 سكوند. هادي كيفاش غادي نعمل 360 مع 3600 نجيب واحد 10 من هنايا. دونك هي 3600 في 10 أس جوج على 3600
في 4 اش مشي 3600 مع 3600 اش بقى لي دي كتساوي هي 400 متر. صافي 4 في 10 أس 2 هي 400 متر، هي هذه هي اللي صحيحه. صافي هذا هو الاختيار هو اللي صحيح. كتبقى الكيسيون الاخيره هي كيسيون 18. بين لحظة تحرير اللعبة، يعني باش بين لحظة تحرير اللعبة ولحظة سقوطها على سطح البحر تقطع الطائران مسافة. يعني قالك بين ديك المدة الزمنية باش طيحت لي الكرة وباش وصلت لي لسطح البحر، شحال هاد الطيارة هادي شحال قطعت لي هي هاد المسافة هادي؟ شحال الطياره واش وصلت لي هنا باش هاد الكره وصلت لسطح البحر؟ الطياره فين كانت؟ واش هي كانت بحالها يعني على نفس المسافه دي، ولا ولات لي هنا، ولا فين كانت الطياره؟ فين كانت الطياره؟ اش كنعرفوا على الحركه ديال الطياره؟ قال لك هي حركه مستقيميه منتظمه بواحد السرعه منتظمه، يعني عندها في ثابته اللي هي كتساوي 360 كيلومتر على الساعه، اللي قلنا كنحولوها للمتر على الثانيه كتجيك 10 أس 2. ها هي 360 كيلومتر على الساعه كتولي لك هي كيف ما عملنا هنا، كتولي لك هي 100 متر في الثانيه. يعني في ثانيه واحده كتقطع 100 متر. غادي نجي شنو كنعرف انا الفيتاس بكل بساطه. السرعه كتساوي لي المسافه على المده الزمنيه المقطوعه. المده الزمنيه باش من البوان او اللي استغرقت اللعبه باش من البوان او طاحت لي جات لي الماء شحال هي؟ 4 سكوند خرجتها. دونك هذه 4 سكوند يعني دي السرعه هنا منتظمه مزيانه كتساوي السرعه ديالي هي 100 مضروبه في دلتا تي اللي هي 4 هي 400 دي بريم هي حتى هي 400. يعني الطائره قطعت لي نفس المسافه، يعني كانت هنايا.